مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديدة باش نكملوا نحكيو فيها على تشاسي ديزاين. دونك بريسيدامون حكينا على لادر فريم، دونك توا باش نكملوا نحكيو على فريم شبه شوية دونك في الديزاين نتاعها للادر فريم اللي هي الكروسيفورم فريم. بل كل عادة هنا من الاسم نتاعها دونك كروسيفورم سيتادير خوار، دونك باش تكون عندنا حاجة تشبه شوية بالفورم تاع الاكس. دونك الفيو دوازو بالنسبة للكروسيفورم دونك فريم يكون بلوز او موان هكايا. Donc, c'est une traverse par la plaque académique. Partie c'est plus ou moins donc, similaire le ladder frame qui n'a pas de belle. L'effectif au début, femme, les traverses horizontales, qui fait partie de l'année, mais pourtant l'année, je trouve la différence. Donc, le cursus pour le frame. On a un rectangle métallique, donc l'épaisseur importante, qui a une gravité, ou bien je suis lié les points et tout. في العادة نحكي على نفس الترتيب تاع des barreaux de fer نركب فيهم donc نعمل division donc, une question qui se pose, donc, la réponse est mécaniquement, donc, qui t'aide une force qui va engendrer une translation sur l'un des axes. يعني par exemple كان ماشي هكايا وباش تطلع مثلا العجله القداميه على المدى، دونك الاكس القدامي باش يعمل هكايا والاكس الثاني باش يدور هكايا شوي. دونك الديفورماسيون هذيا دونك تاثر على الريجيديتي تاع الشاسي. مثلا بالنسبه لللادر فريم اقل فارياسيون هكايا ولا هكايا الشاسي نتاعنا قاعد يتعوج فيو ان دونك ديما لي فورس اللي يبداو هكايا يعوجونا اللادر فريم نتاعنا. Pourtant, il y a un design aussi fort. Donc, le fait d'avoir diagonalement, il y a le côté de l'emissar, le côté de l'île et l'alimi, qui le côté de l'île et l'alimi, le côté de l'île et l'alissar, on a de la matière, donc on a des barreaux qui sont rigides. Des formations importantes وبالنسبة للطباعة العربية اللي باش يخدموا أكثر معناها باش يختاروا الشاسي ديزاين باش يزيدوا يتعمقوا ماتيماتيكمون اي فيزيكمون في لي فينومين هذوما. دونك جوست غاردي ليسبري انه ساعات في الحكاية هذه نتاع عبارة مثلا باش يطلع لنا المادة ولا مثلا فما ان اوبستاكل مشينا بركا. دونك يبدا عندنا الديزاين تاعنا يبدا كروسيفورم. Donc, il y a plus de rigidité dans ce terme. Déjà, même حتى في l'offroading كل شيء معناها les 4x4 تبقى donc partie cruciforme. Donc, les constructeurs ils essayent donc de mélanger ladder frame les avantages de la simplicité etc. مع الpartie هذه cruciforme pour avoir un modèle hybride اللي فيه donc يحاولوا ياخذوا من كل ديزاين les avantages نتاعو. Donc, مثلا لهنا parmi quelques inconvénients نتاع الكروسيفورم انه اذا كان باش يجي ان شوط لهنا دونك جو فو رابيل انا قاعدين نهزوا المفهوم. يعني غير بون هذه راهي هكا
دونك باش يجي ان شوك لهنا دونك عندك اون سول بار لهنا اللي تنجم تتعوج. بورتون حكينا دونك انه اذا كان جد هذا الفريم باش تكون عندنا دونك اون ترافيرس هكا كي باش يجي شوك لهنا وتبدا لهنا اون دو لا ماتيير دونك سا فا ابسوربي شوك بي. دونك فينالمون كل ديزاين عنده ديزاين دونك يربحنا في حاجه ويخسرنا في حاجه. دونك هذاك علاش لي كونستركتور ils essaient de combiner les deux. دونك نكملوا توا نحكيو على الفريمز اللي relativement facile à construire. دونك باش نحكي على الباك بون. دونك باش نحكيو على الباك بون ديزاين. دونك كالعادة باك بون دونك بالعربية هو العمود الفقري، هو هذا تاع الظهر. دونك كيف الديزاين هذايا من الاسم نتاعو اون بو ديتيرميني يعني الشيب تاع الفريم نتاعنا. دونك هي باش تكون هكايا دونك التوب هذه باش تكون خشينه برشا والريجيديتي نتاعها تري امبورطون. ولهنا باش يبداو عندنا دونك لي ستركتور بالفاسون هذه. دونك اون نوت انو لهنا التوب هذه حتى الماتيريو اللي مستعملينها اللي تري ريجيد، خاطر معناها بعض كونت اون فا مونتي لي كومبوزون شيء كيما نقولوا باش نركبوا الموتور باش نركبوا فيها الكابين اكسيتيرا. هذه معظم لي فورس باش يكونوا دونك ابليكي على الترافيرس هذه. دونك هذيك علاش فيها بوكو دو ماتير برشا جديد والريجيديتي نتاعو كاشحه. C'est identiquement équivalent للcolonne vertébrale نتاع العظم اللي هي معناها مع لو سيبور برينسيبال نتاع الدم الكل. دونك قامنا هذه دونك اون ريجيديتي كي نيسيسير. بالنسبه دونك للباك بون ديزاين نراو انه اذا كان باش نحطوا بالحق معناها حديده باش تكون خشينا برشا فيها بوكو دو ماتيير اكسيتيرا، انه لهنا الاسباس كان باش تحط معناها الكرسي باش يكون هكايا. جو فو رابيل بالعاده يعني ننظروا للفوق، يعني الكرسي قدامي مثلا باش تكون هكايا سو نيفو، الكرسي اللي بعديه هكايا. دونك اذا كان بالحق بور انغلوبي دو باساجي هكايا بحث العظمه الكهرباء باش تكون عريضه برشا، وهذه دونك ماهوش ان تري بون افونتاج. هذاك علاش الباك بون ديزاين هذا ماهوش ياسر براتيك. زاد ناخذوا لهنا دونك لي ترافيرس هذوما ما يخليوناش نجموا نزيدوا كريسيتي. دونك الاكثريه الباك بون ديزاين هذا نلقاوه في سبورتس كارز على خاطر اوكي كهرباء فيها كان دو بيرسون هكا هو اورينتي الاكثريه للهاندلينغ والحاجات هذوما. معناها ما نستعملوش الباك بون ديزاين هذايا الكهرباء ريوتيليزاسيون تاع 4 بلايص ولا تاع عائله ولا غيره. دونك فيو ان هذه الترافيرس هذه الوسطانيه باش تكون معناها ريجيديتي ليبيسور نتاعها دونك باش يكونوا كبار برشا. دوكو انو سا فا ليميتي في لي ديمونسيون سورتو معناها في العرض نتاع الكهرباء. مي بورتون زاد لهنا الباك بون ديزاين عنده لافونتاج انه لم كل شيء au centre. دونك مي فما ان انكونفينيون انه يعني بعد كي باش نركبوا عليه شاسي باش نلقاو انه البارتي هذه الكل فيها. دونك جو فو رابيل انه كي باش نركبوا بعد شاسي دونك حكينا على تركيب لي كابين معناها في مثلا حكينا عليه في الفيديو
فيديو نتاع لادر فري بعد كي مشى ركبوا كابين لهنا على الباك دور ديزاين الباركينغ هذايا دونك الكابين باش تكون اسو نيفو لا والكابين ماكش نعملوها رزينه برشا vu que déjà الفريم بيدها الى دو بوا ولا شيء دونك لهنا en cas de choc latéraux ما فماش beaucoup de protection les passagers. Donc oui, c'est un choix ergonomique باش تلم donc كل شيء هنا في الوسط mais en cas de choc latéraux ما مش باش تكون معناها حاجه ياسر ريجيد. دونك بهكايا نكونوا كملنا حكينا على لي تيب de châssis elle est relativement facile à réaliser. Donc حكينا على الفريم حكينا على الكوسيفون فريم دونك حكينا تبع الباك ديزاين. Donc merci انكم كمان تابعتونا. On se voit bientôt, Inch'Allah.